السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هنركب شاشة 7 بوصة يونيفرسال بدل الكاسيت الاصلي بتاع تويوتا. الكاسيت الاصلي كان راكب على MP3 ولعة طبعا. وحدة التنور باظت زائد مفتاح الفوليوم. هنخش بقى MP3 القديم ده، لان طبعا هنركب الكاسيت الشاشة فيه بلوتوث MP3 وفي فيديو وفي كل حاجة، وفيشة على فيشة برضه. والاجمل من كده ان سعره 1300 جنيه بس عيب ان ملوش ضمان. بس يونيفرسال الكاسيت ده بينزل للتويوتا بس 1300 جنيه وشغال اداء ممتاز بصراحة. الكاسيت ده ممتاز جدا بس عيبه بس ان ملوش ضمان. لكن فيشة على فيشة، يعني الفيشة لوحديها ديت الايزو ده يعمله بتاع 150 جنيه لوحده. يعني تلاقي بالسعر ده شاشة وفيها بلوتوث وفيها تشغل عليها كاميرا ويعرض فيديو كمان وفلاشة وكارت، وحاجة ممتازة بصراحة بالنسبة للسعر وأداء. اهو وصلات الصب والفيديو والكهرباء والصوت والراديو، ده بيجي معاه ريموت كمان. اي شاشة 7 بوصة لازم يبقى معاها ريموت. وده اهو وصلات فيشة على فيشة، مش هتلعب في اي حاجة. دي احلى حاجة في الشاشة دي. شاشة يونيفرسال صورتها جميلة وممتازة وفلاشة وكارت وواصلة الكهرباء والصوت. فيشة على فيشة اهي ايزو. هنفك الكاسيت القديم اهو واحدة واحدة كده. طبعا انا مش عارف افك، فهستنى سنة كده وبعد كده قدرنا ما نطلع اهو. طلع الفريم اللي حوالين الكاسيت الاصلي اهو. ميزة الكاسيت اليونيفرسال ده بينزل للتويوتا بس عشان التويوتا مكانها عريض شوية، فبينزل لها الكاسيت ده. كاسيت يونيفرسال سعره ممتاز جدا، يعني حتى مش محصل اي كاسيت تاني. هو عيبه بس ان ملوش ضمان، لكن كأداء وعملي ممتاز جدا جدا. شاشة 7 بوصة تويوتا كرولا اهي. لازم نجرب الشاشة قبل ما نركبها، وشعار التويوتا وكل حاجة اهو، مفيش بعد كده. والسعر 1300 جنيه. شايفين منظر الإمكانيات؟ وطبعا في صور وفي حتى الميرور لينك كمان، في ميرور لينك والبلوتوث وساعة وكل حاجة، زائد انه فيش على فيشة. هنبتدي نركب اهو. نركب الفريم الاول، نركب الفريم اللي حوالين الكاسيت اهو. طبعا ده بينزل للتويوتا بس، كاسيت يونيفرسال للتويوتا كرولا 2010. انا كده بركب الفريم اهو. لازم نتأكد كويس ان الفريم قاعد تمام وان الكليبس ركب كويس. نبتدي نركب الفريم اللي من فوق او الحته بتاعه الطابلون اللي من فوق دي كلها بتطلع على بعضيها وبتركب على بعضيها. بعد كده اركب المسطرتين دول اللي في الجناب، واحده يمين واحده شمال اهو. بعد كده هنركب الحتت اللي تحت برضك حتتين
حتة من اليمين وحتة من الشمال اهو. طبعا احنا حطينا شوية فيديوهات على الفلاشة عشان نجرب. لازم تجرب كل حاجة قبل ما صاحب العربية يمشي، لازم تجرب كل حاجة. ده شكل الشاشة اهو. تختار الفيديو او الموسيقى اهو، تقدم وترجع وتمد كمان وترجع لورا اهو. ترجع لورا، تختار علامة الفيديو. سهل وبسيط ومفيش اجمل من كده. سعر واداء اهو. تقدم وادي الصورة ممتازة اهي. شاشة 7 بوصة يونيفرسال في تويوتا كرولا 2010. ده الراديو، تظبط الراديو وتسيب، تدوس على الايقونة تسيب معاك محطة الراديو اهو. بنبحث، تعمل بحث. هو طالما راكب صح هيقف على المحطة لوحديه، بس احنا طبعا عشان في مكان مفيهوش شبكة فانا بسيب له المحطات يدوي على اساس اول ما يطلع من عندي تشتغل المحطات اهو. وفي ظبط طبعا للإضاءة والريزولوشن بتاع الصورة، وظبط بيز وتريبل وميدرينج. شاشة ممتازة. انا بعرض لكم معظم الشاشات الكويسة وبالسعر المظبوط اللي يكون في متناول الجميع اهو. ودي كانت شاشة يونيفرسال 7 بوصة في تويوتا كرولا 2010. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.